لو الساعة دلوقتي 3:30 وجينا قلبناها هتبقى الساعة كام؟ قلبناها ازاي؟ مش فاهم. قلبناها، الساعة دلوقتي 3:30 قلبناها هتبقى الساعة كام؟ يعني ايه قلبناها؟ مش فاهم. قلبناها سويتش. فهمت انا كده سويتش. يعني ازاي قلبناها؟ مش فاهم. افهمها لك ازاي؟ طيب الساعة دلوقتي 3. شكلك ايه بتفهم عملي بس. الساعة سي مثلا السيد انت بتتريق؟ لا انا بقول الساعة دلوقتي 3:30، إذا قلبناها هتبقى الساعة كام؟ ايه، نص وتلاتة يعني ولا ايه؟ الساعة دلوقتي 3:30، لو قلبناها هتبقى الساعة كام؟ يعني ايه لو قلبناها؟ السؤال مش أنا واضح. حاسة أنا بقول له بخترع لك. قلبناها، عكسناها، عكسنا العقارب. عكسنا العقارب هتبقى مش عارف. الساعة دلوقتي 3:30، لو قلبناها هتبقى الساعة كام؟ انت تجيب الاسئله دي منين؟ من ماي